نسيت ما قاله. I forgot what he said. نسيت ما قاله. نسيت ما قاله. نسيت ما قاله. نسيت ما قاله. I forgot what he said. نسيت ما قاله. لم تفعلها بطريقة صحيحة. You didn't do it right. لم تفعلها بطريقة صحيحة. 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 You didn't do it right. لم تفعلها بطريقة صحيحة. أسبق لك مقابلته. Have you ever met him? أسبق لك مقابلته. أسبق لك مقابلته. أسبق لك مقابلته. أسبق لك مقابلته. Have you ever met him? أسبق لك مقابلته. فاتني القطار. I missed the train. فاتني القطار. فاتني القطار. فاتني القطار. فاتني القطار. I missed the train. فاتني القطار. لا تصرخ في وجهي. Don't yell at me. لا تصرخ في وجهي. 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 Don't yell at me. لا تصرخ في وجهي. ليس عليك ذلك. You don't have to. ليس عليك ذلك. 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 You don't have to. ليس عليك ذلك. أهذا ما تظنه بي؟ Is that what you think of me? أهذا ما تظنه بي؟ أهذا ما تظنه بي؟ أهذا ما تظنه بي؟ أهذا ما تظنه بي؟
أهذا ما تظنه بي؟ Is that what you think of me? أهذا ما تظنه بي؟ لا يوجد فرق. There is no difference. لا يوجد فرق. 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 There is no difference. لا يوجد فرق. ليس لديه روح الفكاهة. Has no sense of humor. ليس لديه روح الفكاهة. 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 He has no sense of humor. ليس لديه روح الفكاهة. سلم على الجميع. Say hi to everyone. سلم على الجميع. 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 Say hi to everyone. سلم على الجميع. هذا لطف منك. That's kind of you. That's so kind of you. هذا لطف منك. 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 That's so kind of you. هذا لطف منك. شكرا على مساعدتي. Thanks for helping me. شكرا على مساعدتي. شكرا على مساعدتي. شكرا على مساعدتي. شكرا على مساعدتي. Thanks for helping me. على الأقل حاولت. At least you tried. على الأقل حاولت. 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 At least you tried. على الأقل حاولت. تأخر الوقت. It's getting late. تأخر الوقت. تأخر الوقت. تأخر الوقت. تأخر الوقت. تأخر الوقت. It's getting late. تأخر الوقت.
أتود أن توصل رسالة؟ Would you like to leave a message? أتود أن توصل رسالة؟ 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 Would you like to leave a message? أتود أن توصل رسالة؟ هذا بالضبط ما أشعر به. That's exactly how I feel. هذا بالضبط ما أشعر به. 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 That's exactly how I feel. ليس بالضرورة. Not necessarily. ليس بالضرورة. ليس بالضرورة. ليس بالضرورة. ليس بالضرورة. Not necessarily. ليس بالضرورة. ليست بتلك البساطة. It's not that simple. ليست بتلك البساطة. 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 It's not that simple. ليست بتلك البساطة. لدي التزام آخر. I have another commitment. لدي التزام آخر. لدي التزام آخر. لدي التزام آخر. لدي التزام آخر. Have another commitment. لدي التزام آخر.